عسلامتكم الناس الكل، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا chef spécial رمضان. واليوم انا فرحانة برشا خاطر معانا الشيف انيس عمار، جانا directement من ايطاليا. Normalement les fidèles نتاع ملا chef spécial رمضان تعرفوا اللي طلع علينا من رمضان لرمضان. عسلامة شيف. اهلا وسهلا. من رمضان لرمضان، علاش ما طلش علينا في وسط العام؟ وسط العام برشا خدمه. شنو نقولوا؟ رمضانك مبروك. واحنا لا، باش نقول لهم رمضانكم مبروك واحنا في vers la fin تاع رمضان. ان شاء الله رمضان مبروك وان شاء الله كل عام حيين بخير، وان شاء الله les recettes هذوما اللي باش نعملوهم recettes خفاف، recettes vers العيد و vers Exactement، احنا باش نقول لهم رمضانكم مبروك وباش نعيدوا زاد مع بعضنا ان شاء الله هكا، ولا باش نكملوا حتى باش نقعد معايا حتى للعيد. عيد هو d'habitude نبداو، سنة on va faire la fin. Alors des recettes طلين ولا مش طلين؟ شوية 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 شويه. ثم المقرونه le plus important، ثم المقرونه، وفي les entrées عندنا حاجات خفاف. اليوم عملنا tartare نتاع انا نعرفك راهو فنان في les recettes، حاجات جدد، حاجات revisitées، حاجات ماهمش déjà vues. Donc شنو عندنا اليوم؟ اليوم عندنا tartare، salade de tartare de tomates avec fromage frais و thon، basilic. Donc c'est معناتها c'est la forme تاع كي خبز الجاتو. كي خبز ال gâteau va être معناتها dressée في الصحن بال porte-pièce comme ça، نحطوه فوق الطاولة في الطاولة. هي entrée؟ هي entrée وكل واحد il se sert tout seul. نعملوا لها une base نتاع fromage frais باش تبدا façon كيما نتاع ال fraisier في ال dessert، mais في عوض ال fraise باش نعملوا طوماط. طماطم بال fromage وبال thon في وسطها كل شيء. جو كبير هذايا، fraisier salé هذايا. Fraisier à la tomate. وعندنا entrée واحدة اخرى اللي هي السوابع نتاع بريك، mais المرة دي باش نعملوهم بال macédoine، بال légumes sautés وزيدوهم فروماج ومعاهم la sauce tzatziki qui هذه recette grecque، recette grecque. اليوم شوية تحويسه شوية في ال Méditerranée. Exactement، باهي. Donc pour tremper les briques في الصوص، ومن بعد باش نعملوا مقرونة اللي هي الفيستوني. الفيستوني بالطليان هما فيستوني معناتها كلمة طليانيه. الفيستوني هما c'est les rubans اللي يحطوهم في les fêtes، في عيد ميلاد وكل، يحطوهم يعلقوا فيهم لامبي. Voilà، les guirlandes اللي يزينوا. Voilà، هذوما les festonis، مش اقل شوية من guirlandes، هما اللي يبداو كي les triangles اللي يبداو يحطوهم كي الشرايط. Voilà، كي الشرايط يحطوهم. Donc c'est l'esprit festif هو اللي توا dominant vers la fin تاع شهر سيدي رمضان. Donc باش نعملوهم بال betterave pour donner une couleur شوية حمراء. مش بالطماطم. مش بالطماطم، voilà، و poulet و fromage. D'accord، باهي، OK. OK، وفي ال dessert باش نعملوا، ما نجموش نعملوا الشاميه. اي، لازم الشامية موجوده. الشامية والبريك هذوما les ingrédients اللي ما يهربوش علينا ديما. Donc باش نعملوا des cornets، des cornets باش يطيبوهم في ال four فارغين ب les moules des cornets، ومن بعد ونفرسيهم بالجوتا والشاميه. Donc le mélange. نذكر كان عملناهم المرة اللي فاتت، عملنا les cannoli، cannoli siciliani، عملناهم كيف كيف. المرة دي باش نعملوهم cornets. Cornets بالبريك ومعاهم des mini crêpes بال pâte à tartiner ال spéculoos. Donc في ال dessert لازم تكون des mignardises هكا، معناتها des plats خفاف هكا، cornets نتاع شاميه، mini crêpes. انت علاه ما جيتش من اول رمضان انت؟ ما خاطر قلت سنة العيد. نستناو فيك. نستنى في مني. باهي، donc كيما شفتوا حاجات ظاهر فيهم بنين، ما نشكش، معناها حاجات هكا revisitées، جدد. Donc باش تعلموا برشا des recettes معنا اليوم. شنو باش نستحقوا؟ باش نستحقوا الجوتا نتاع ديليس، الياغورتا donc اويكوس nature هذايا normalement لل sauce tzatziki. Voilà، الزبدة نتاع ديليس، عندنا زاده le fromage tartiflette نتاع ديليس، la crème توب شيف زاده كيف كيف، والحليب نتاع ديليس، من غير ما نساو ال fromage râpé saveur gruyère، شامية الناعوره، donc اخترت لنا شامية nature، عندنا المايونيز من عند بونا، وعندنا ال macédoine de légumes وال betterave من عند دوسي، la crème donc à tartiner spéculoos نتاع فانواز، السكر المحور نتاع فانواز. فانواز مسهلتها علينا، donc مش باش تشد لنا برشا وقت ال préparation نتاع ال crêpes. Donc كيف كيف، وعندنا les festonis اللي enfin اليوم فهمنا حكاية الفيستوني شنيا مع شيف انيس. طلعوا les festonis هاك الشرايط اللي زينوهم هكا في les moments de fête، donc les festonis نتاع ليبيدور، من غير ما نساو bien sûr l'électroménager نتاعنا من عند بيولوكس والصالون نتاعنا من عند سوتوفاب. نبداو في ال recette الاولى. Donc chef، باش نبداو اليوم؟ Alors تو باش نبداو بال tartare نتاع ال tomate. D'accord. Donc باش نعملوا l'entrée الاولى. L'entrée الاولى، on va la dresser déjà في ال plat نتاعها. علاش؟ على خاطر باش نعملوا ال base نتاعها بال fromage tarti Tartiflette. Tartiflette. Donc ال base لازمها محطوطة déjà في ال plat. باش من بعد directement نسربيو من ال plat de dressage. باهي، donc عندنا les assiettes de dressage غاديكا. Voilà، ناخذ صحن اللي هو يبدا bon. Donc باش نبداو اول حاجه، ناخذوا ال fromage Tartiflette نتاع Délice. Donc c'est un fromage frais، نستعملوه برشا à tartiner، نعملوا به des bruschettas، نعملوا به حتى des recettes sucrées و salées. Donc هنايا باش ناخذوا deux pots. هذايا يظهر لي le pot فيه 120 غرام، donc احنا باش نسحقوا deux pots. Sinon فما le format الكبير راهو Tartiflette، فما هذوما 120 غرام وفما زاده كيف كيف اللي اكبر. Voilà. Donc نتبعوا ال recette مع بعضنا، c'est des recettes faciles هذوما هكا. شفت ميسا، تو on va étaler معناتها le fromage كله على الصحن هذاك اللي باش يعطينا ال base، على خاطر comme ال tomate شوية liquide، باش نزيدوه احنا المايونيز والطن في وسطها. Donc il faut معناتها حاجة معناتها qui colle للصحن. للصحن. D'accord chef، شو قولك نخدموها غاديكا؟ OK. هكا ينجموا يتفرجوا فينا بالكدا. Donc plus ou moins c'est le diamètre نتاع ال porte-pièce. Voilà, déjà le porte-pièce هكا il est déjà solide. Donc من بعد كما قلنا comme pour le fraisier. باهي. Donc باش نعملوا زاده الحراف. Les bords، voilà les bords. Les bords هكاك باش تقعد كيما خبز الجاتو اللي entière وشاده روحها. واخر وقت باش واخر وقت هذا نحيوه. On va passer معناتها من بعد ناخذوا سكينة جويده ونعديو le contour نتاعها الكل، on enlève le porte-pièce وتقعد كلها. وهذوما les excès نتاع le fromage، من بعد حتى بمغرفه ننظفوه، نحط des feuilles de basilic، شوية décoration، باش تطلع خبزه جاتو. فن هذا. خبزه جاتو. Mais اسمع، انا تعلمتك الكسكسي وك المقرونه وك النواصر والتوا باش نتعدى. Justement هذاك علاش انا حتى انا جيت المرة هذه في اخر رمضان، على خاطر جا خليت les collègues الكل شوف الكسكسي والبرغل والنواصر، donc شوية حاجات خفاف. شوية حاجات خفاف هاولاء الاخرى رمضان. وزيد الايامات هذوما généralement ال10 ايام الاخرانيين يكثروا الاستدعاوات ويكثروا عاد كل واحد قلقها يجي شق فترك بحذايا يجي بحذايا. لازم recettes هكا faciles و recettes خفيف. لا مش حكاية facile، recette تبهر بهم les invités. منين جبتها هذه؟ على فكرة انا نحكي راني على ال créativité. عملت مقرونة فستوني ونحكي لهم حكاية الفستوني، نجيب لهم ال betterave. Les quiz. يسخيلوها sauce tomate تطلع لهم betterave من بعد، كيف كيف هوني يسخيلوه dessert تطلع لهم entrée. Voilà كيما تشوف ميسا، هاكا déjà عملنا معناتها les bords نتاعها و les contours وكل شيء. حتى الهوني متبعتك. Voilà، donc توا باش نحطوا، نبداو نحضروا les tomates نتاعنا. Donc هذوما ما عادش تسحقهم. هذوما c'est bon، pour le moment on a fini. OK. Donc l'étape اللي من بعد، l'étape الاولى كيما شفتوا خذينا emporte-pièce، موجودين معناها les emporte-pièces partout في les points de vente اللي يبيعوا matériel نتاع ال pâtisserie ولا الكوجينه. Donc ناخذوا l'emporte-pièce وناخذوا Tartiflette ونحاولوا نحطوا القاع ولا جناب بال Tartiflette on l'étale. Voilà، اللي يعرف يعمل fraisier ولا يعرف c'est la même procédure. Donc تو باش تاخذوا les tomates نتاعنا، نحيو لهم les pépins والزريعه نتاعهم الكل. على خاطر هي ال partie اللي هي plus فيها liquide وفيها c'est نقصوهم en quartiers. باهي. Voilà باش تقعد لنا كان la chair. D'accord، donc نحاولوا نحيو قلب الطماطم. قلب الطماطم يتنحى، voilà هكا. هذا نجموا نستعملوه طيشوش خاطر rien ne se jette في ال cuisine، كل شيء. نرميهم حتى في الصوص. Voilà. باهي. نقصوهم، on essaie باش نقصوهم كلهم معناتها كيف كيف، voilà des petits en petits dés. D'accord. باهي. Donc نقصوهم جيدين معناها. نقصوهم جيدين، voilà خاطر ال tartare c'est généralement c'est ça هي ال mesure نتاعو هذه. باهي OK. باش تحس ثم différence entre سلطة تونسيه، خاطر en fin de compte راك تجي تشوف زيدوه شوية فقوس، شوية طماطم، تولي سلطة تونسيه. نعمل شوية camouflage وكاو، voilà. Donc كيما شفتوا نحيو القلب نتاع الطماطم والباقي باش نقصوه en cubes، donc نحاولوا نقصوه جيد. وهذا باش يتعبى في الوسط. هذا باش يتعبى في الوسط كيما شوف معناتها بالفروماج هذاك، y a pas le risque اللي باش يخرج منها الماء، كل معناتها كل شيء باش يقعد لداخل. باهي. نحبوا حتى pour être encore plus sûr نجموا حتى هذه نحطوها في passoire ولا نحطوها تحتها شوية carte papier absorbant، معناتها مش حتى ال risque نتاع، على خاطر la partie liquide اللي باش تبدا في وسط التارتار باش نزيدوها شوية مايونيز وشوية زيت وشوية origan، basilic، donc ماهيش باش تجي شايحه avec le fromage Tartifré اللي حطيناه في ال contour. Donc chef، عندنا هوني طماطم déjà احنا حضرناها مقصوصه. Voilà. احنا ورينا غاديكا كيفاش طريقه القصان نتاع الطماطم، وباش نزيدوا عليها هذايا هكا ولا؟ Voilà، حط كل شيء توا. Voilà. باهي chef، donc غاديكا كملنا حطينا الطماطم، قصينا à peu près قداش هكاكا؟ ثلاثة أربع كعبات. Voilà، ثلاثة أربع كعبات، ça dépend كان كبار. نجم نعملوها حتى بال tomates cerises، tomates colorées صفراء كل، donc y a pas de même حتى كيما قلت لك قبيل معناتها les ingrédients نجموا نزيدوا les concombres، نجموا نعملوها juste le concept نتاع كي خبز الجاتو. باهي، donc chef، غاديكا قصينا شوية حبق. قصينا شوية حبق. كيف كيف جيد. فوح بالكدا الحبق. فوح بالكدا ويعطي زاد حتى coloration. زيدوهم شوية اوريغون. باهي. Sel et poivre. شوية ملح وفلفل اكحل. شوية زيت. فيح خفيف. فيح خفيف. Déjà هي مفوحه معناتها خاطر فيها le fromage، donc ال fromage va donner le goût. باش نحطوا زاده شويه. Par contre باش نفوحوا بالمايونيز. بالمايونيز هي اللي باش تعطينا شويه. D'accord، باهي. Donc لهنا باش نزيدوا المايونيز نتاع بونا في ال packaging نتاعها en verre، la bouteille en verre. Bien sûr، فما راهو المايونيز تاع بونا le format en squeeze، وفما زاده كيف كيف مايونيز، شيف ناش كان تعرف، فما بونا عندهم زاده المايونيز بالفروماج وعندهم المايونيز light وعندهم المايونيز بالثوم وعندهم المايونيز العاديه. Bien sûr عندهم زاده ال moutarde وال moutarde à l'ancienne. Donc احنا اليوم اخترنا المايونيز العادية نتاع بونا باش نفوحوا بها l'entrée نتاعنا. هو déjà هكا كي تغزر له تحسوا عاطي على تختار بدا. هكا زيدوها شوية thon من الداخل. تختار معناها. Donc باش نزيدوا شوية thon. ال thon. Voilà. Chef، كلمة tartare شنيا؟ كانت peut-être فما شكون يتفرج فينا وما يعرفش معناها tartare. Tartare généralement هي مع ال poisson ولا الحوت، c'est la façon تاع ولا اللحم زاد. ولا اللحم زاد، bien sûr. C'est المقصوص جيد. المقصوص جويد و cru، généralement c'est cru. Tartare généralement c'est cru. Donc الحوت، اللحم، حتى ال légumes، tartare de tomates à la truffe، tartare de tomates aux champignons. Donc bien sûr تبدا الحاجة نية معناها. تبدا الحاجة نية، تبدا الحاجة نية. Les carpaccio و les tartares c'est généralement الحاجات اللي هما نيين. نيين. Voilà. Donc توا حطينا كل شيء plus ou moins، sel، poivre، حطينا مايونيز، ال thon. توا باش نحطوا، on va dresser directement في ال porte-pièces. نحطوا لهنا خير. Voilà. ديما هوني خير نشوفوا خير. Donc باش نحطوا في الفورمة نتاعنا. احنا عملنا plus ou moins في ال porte-pièces هذيا اربع كعبات طماطم. طماطم، OK. Voilà. نحاولوا نونتاسيوها هكا بالبداية. Oui. Donc باش ننزلوا شوية هكايا. Donc كيما شفتوا la recette ساهله حتى لتوا، fromage tartiflette في الحراف، حطينا طماطم مقصوصة جيده، bien sûr نحينا لها القلب نتاعها باش ما تسيبش الماء، فوحناها شوية حبق، شوية اوريغون. اوريغون، فلفل اكحل وملح وزيت. شوية مايونيز. وشوية وبرشا مايونيز. برشا مايونيز. وال thon زاده كيف كيف. باهي. توا نحطوها في الفريجيدير. باش تشد، تزيد تشد، خاطر les bords هما اللي عاملين le cercle، هما اللي باش donc تشد روحها توا في الفريجيدير. تشد روحها، وقت اللي moment service ناخذ سكينة صغيره، on va voir من بعد كيفاش ال dressage. نعديو السكينه، ندخلوها حتى نوصلوا القاع تاع الصحن، نعملوا دوره هكا كيما في les gâteaux باش نحيو ال démoulage. وتخرج مريقله هكاك على روحها. voilà، تخرج. شوية وريقات. بعد وريقات basilic، شوية thon، شوية thon من فوق، quelques croûtons شويه. هذايا للجماعة اللي تحب الطماطم والمغرومه بالطماطم، ما خيرش من ال recette هذايا. يظهر لي باش تاكلوا طماطم فوحه. كل واحد ياخذ اللي يحب، ياخذ مغرفه كي ياخذ ال gâteau. d'accord، والله فكرة محلاها و présentable ومزيانه. donc نحطوها في الفريجيدير ونجموا هكاكا نتعداو لل recette الثانيه. ما نعرفش chef est-ce que باش يتعدى لل sucré، باش يقعد في ال salé؟ احنا توا خاطر باش تعديو نعملوا تنجيزه لل sucré، خاطر فيه préparation اللي لازمنا نحضروهم من قبل ونخليهم يبردوا شوي، اللي هما les cornets. تاع الڨوتة شاميه. الڨوتة شامية لل dessert. باهي، donc عندنا هنايا الوريقات نتاع البريك باش نستحقوهم في ال recette نتاع ال dessert. هذوما باش نعملوا بيهم les cornets. donc البريك généralement نعرفوه في les recettes salées، البريكه، طاجين ملسوقه. اليوم باش نعملوا به une recette sucrée. البريك لازم نعملوا به حتى ميلفوي. اي. لازم نعملوا به حتى ال dessert، البريك passe-partout هي الورقه. c'est vrai، c'est vrai، يجي ميلفوي بنين على الاخر وخفيف. ان شاء الله peut-être نجموا نعملوها في الحلقات الجايين، علاش لا؟ الجايين نعملوها. باهي، donc غاديك خدينا. شوف، نقصوهم على زوز. خيت ورقتين غادي. ورقتين، اي، ورقتين، ورقتين. donc بعد نحط في القصان، ما نقصوا مع بعض ومن بعد. OK. pour gagner du temps. donc نحيو ال bout arrondi. voilà، هذوما تو باش ندهنوهم بشوية زبده، نذوبوا شوية زبده. ال forme نحينا les bouts هذوكم arrondis، الاحراف. على خاطر احنا عندنا les moules هذوما. هذوما نلقاوهم معناتها في les commerces partout. وين نلقاو ال cercle؟ نلقاو ال cercle، نلقاو الماعون الكل اللي حاشا به، ناخذوهم نعملوهم بال pinceau avec un peu de beurre، شوية زبده. ونلفوهم. ونلفوهم هكا. باهي، ما زدتش نعمل كعبات اخرين. باهي، نحب نركز في القصة كيفاش باش نتحصلوا على ال forme هذا يا chef. OK. نذوبوا شوية زبدة نتاع ديليس، donc هنا خدينا الزبدة نتاع ديليس. تبدا déjà imbibée بالزبده، تنجم تتسكر donc بال moule، بعد تحطوهم في ال four كل هكا papier cuisson، كل شيء. باهي، OK، نحطوهم في حاجة récipient ولا directement على البلاتو؟ لا، على ال plateau avec papier cuisson. d'accord. باهي شيف، شنو باش نعملوا؟ انا باش نجي نعاونك ندهن بالزبده وانت تدور. OK، يلا. كان مش تقول ما نعمل حتى شيء راهو. اول حاجة باش نعملها، نعم، باش نطفي الغاز هذا الساعه. voilà، خلينا نمشي نقعد من غادي في بلايصتي. باش نعمل plan de travail و planche بحذاك. نحطوا شوية زيت باش نقليو الدجاج نتاعنا normal، شوية زيت. D'accord، شوية زيت. شوية ثوم وبصل. بصل وثوم. نقصوا déjà الدجاج le temps يسخن الزيت. باهي، donc باش ناخذوا blanc de poulet، باش نقصوه en cubes، باش نقليوه كالعاده، معناها شوية بصل، شوية ثوم، فوحوه شويه. من بعد une partie باش نحيوها de côté، هذاك لل dressage من بعد، والباقي باش نكملوا عليه ال sauce. Donc نشوفوا من بعد les étapes. هذايا الصوص. كلهم des plats خفاف. صوص بالدجاج وال betterave. ال betterave c'est très bénéfique معناتها فيه des هذا لازمنا نهيل، هذايا لازمنا نعيطوا النهاية، هذايا مش انت تقولي عليه. معناتها للقلب في برشا معناتها des منفعه كبيرة للقلب. نهال، خاف على بلاصتك، شاف انيس طلع يفهم لها راهو. لا، انا سهلتها وقالت لي يفهم لها من confirmé. mais نقولها تعملنا حلقة على ال betterave ولا كيفاه؟ ولا تحكينا من بعد على ال betterave؟ بعد تحكينا على ال betterave، elle va confirmer. يعني هي اللي بدا حضر على ال betterave، باش نسالوك على ال betterave كي تجي. باهي، donc نحطوا الزيت يسخن و directement خدينا deux blancs de poulet. Recette rapide، الوقت اللي الصوص تحضر déjà المقرونه نلقاوها تصمتت. باهي. باش نزيدوا عليهم توا نحضروا ال betterave. D'accord، كيفاش باش نحضروا ال betterave؟ Alors ال betterave باش نحطوه في ال blender، نحطوا له شوية شوية كريم وخلطوه ونرحيوه ولينا. Mais là entre-temps نجموا le temps اللي الدجاج قاعد يتسوتا نجموا نبداو directement في ال blender. OK. Donc هنايا باش ناخذوا ال betterave نتاع دوسي. لهنا عندنا le paquet هذايا الصغير فيه 150 غرام دوسي. Donc bien sûr ال betterave rouge. Donc نجموا تلقاو bien sûr le format هذا صغير و le format اللي اكبر. C'est des produits cultivés en plein champ avec une ouverture facile, sans conservateur, sans colorant et directement حاضرين للاستعمال. كما تشوفوا لهنا باش نحضروا بهم une sauce. Donc ال betterave مش كان راهو في سلاطه ولا في soupe ولا اللي هو، نجموا زاده نحضروا بها une sauce للمقرونه. Donc هنايا باش ناخذوا ال betterave نتاع دوسي، باش نحطوها في ال blender، ال blender نتاعنا Biolux. Donc ال bol نتاعو il est en verre robuste، فيه 5 fonctions، 500 watts. Donc directement باش نرحيو فيه la sauce betterave وباش نزيدوها شيف قلت لي la crème. اي، نعطيوها شويه. Donc هنا عندنا la crème spéciale cuisson نتاع Top Chef، فيها 25% de matière grasse. نحطوا شطرها plus. نحطوا شطرها، OK. De toute façon هي idéale من بعد باش تطيب. وغاديكا شافك البصل زاد هكا بدا يتقلى، باش نزيدوا عليه الدجاج. Donc هوني باش نزيدوا شوية crème spéciale cuisson Top Chef نتاع ديليس ونرحيو. حتى كي تبدا عقده شوية ما يسالش. نقول لك قاعدة نشوف شنو هي ال texture. ما يسالش، خاطر احنا من بعد احنا باش نحكموا في الصوص ينزيدوها شوية شوية mais exactement، sinon شوية كريم، معناتها ثماش مشكل. المهم خاطر هذه la base، حتى باش نزيدو نردوها plus liquide ما تقلقش. Donc l'essentiel نرحيوها تترحى بالكدا ال betterave، حتى كان تقعد لنا عاقده نجموا وقت اللي احنا نعملوا شوفوا احنا la texture ولا نحبوا الصوص نحبوا على ال densité اللي نحبوا عليه، يا نزيدوا شوية eau de cuisson يا شوية كريم. وهي عاقده توا خير من تجينا liquide ومن بعد نقعدوا نستناو فيها حتى لين. باهي، c'est bon. OK، donc هوني c'est bon. حصلنا على ال texture اللي حاشنا بها. C'est bon، قاعد ياخذ في coloration. ما نسيوش نحطوا له شوية ملح. باهي، احنا ما فوحناهش، ملح، فلفل اكحل. ما فوحناهوش، شوية ملح، شوية فلفل اكحل. de toute façon هو من بعد باش ياخذ ال goût نتاع الصوص نتاعنا. باهي، وهوني crème de betterave هذه خرجت، محلى لونها. لونها نتاع فيستوني، نتاع فيستا. والله محلى لونها. هذا نتصور البنات الصغار يحبوها هكا، كل شيء rose، عرفت، مقرونة rose. ميسا، خرجت انا les cornets نتاعنا، voilà كيما تشوفوهم. هايلي، donc هنايا نخليوهم يبردوا. خليهم يبردوا، déjà هم مزيانين. هاكا déjà شوفوا. Ça y est، voilà. donc بعد بال poche on va les farcir حتى منظرهم مزيانين. ياسر مزيانين، ومن بعد نجمو نعملهم حتى décoration avec des grains de pistache ولا. باهي، خليهم يزيدوا يبردوا. مالا خليهم يبردوا باش ياخذوا plus de force. غاديكا الدجاج قاعد يتسوتا. donc هنايا نخليو الدجاج باش يتسوتا شويه، من بعد باش نحيو منه une partie. تقعد لنا شيف يا اما ال mini crêpes اللي هي سهله، والا عندنا ال roulé نتاع الخضره. voilà. donc ال roulé هذايا شيف شنو حكايته؟ ال roulé هذايا ما احنا باش كيما قلنا المنيو خفيف نتاعنا، راك تشوف اليوم برشا base de légumes، à part معناتها le poulet، بالنسبة للباقي الكل c'est des légumes و des fromages، معناتها حاجة خفيفة وحاجه healthy. باش تعملهم les roulés؟ باش نعملوهم بال macédoine نتاع ال دوسي نتاع ال légumes، on va les sauter. وباش تحطهم في الملسوقه. voilà، on va les sauter، خليهم يبردوا شويه، نزيدوهم شوية فروماج وبعد نلفوهم في الاوراق الملسوقه. d'accord، انا حطيتها. هما باش نعملوهم صوابع فاطمة mais من غير لا thon، من غير العظم، juste شوية خضرة légumes تاع macédoine وجبن. d'accord، OK. donc les fins تاع الجبن علاش حطوا شوية جبن fromage râpé باش بعد حتى واحد كي يجي ياكل ça file un peu. d'accord، mais اش قالك شيف نبداو نحضروا ال farce؟ voilà، يلا. donc شيف الدجاج خذا coloration مزيانه. ناخذوا une partie نتاعو هذه اللي هي باش نستعملوها لل décoration. OK. voilà. والباقي باش نحضروا عليها الصوص. والباقي باش نحضروا عليها الصوص. donc احنا باش نزيدوا شوية eau de cuisson باش الدجاج ما يزيدش يطيب. وباش ناخذوا مغرفه نتاع ال betterave اللي حضرناه. والصوص نتاعنا voilà. donc حطينا مغرفه من الكريم تاع ال betterave. voilà مع ال poulet. d'accord، مغرفه بركة نستحقوا ما نزيدوش. bon، ça dépend من la quantité نتاع الدجاج. d'accord. قد ما معناتها عندك دجاج قد les portions. هذايا نجمو on la conserve. on la conserve هذاك، ما احنا ما زدناها حتى شيء، ما عملنا لها حتى شيء، juste on l'a mixée. d'accord. donc نجمو نخليوها. donc باش نزيدو crème liquide Top Chef. هذه نجم نزيدوها حتى شوية un peu de fromage Tartifrette ونعملوا بها des brousquettes. نعملوا بها. فكرة باهيه، c'est vrai. voilà، هاي الصوص نتاعنا rosée اللي قلت عليها انت. donc توا الصوص نتاعنا دي حاضره، تقعد كان على المقرونه. d'accord. dès que يغلي المقرونه نجمو نحطوها تتسمط. voilà. entre-temps عندنا la deuxième recette اللي هي ال roulé نتاع les légumes. donc باش نستحقوا الملسوقه، باش نستحقوا زاد قلت لي شيف ال macédoine de légumes تاع دوسي. macédoine de légumes وال fromage. d'accord. donc باش ناخذوا شوية زيت. مش برشا زيت خاطر ما نحبوش برشا liquide. ناخذ macédoine goûteur، نحيو منها الماء الكل. d'accord. donc لهنا باش ناخذوا ال macédoine de légumes تاع دوسي، كيف ما ال macédoine de légumes كيما ال betterave، c'est des produits ساهلين directement، faciles à utiliser. donc هنايا عندنا ال macédoine de légumes، l'avantage c'est que في الظهر نتاع كل حكه دوسي تلقاو une recette، كيما هوني عندنا recette نتاع بناضج بالخضره واللحم. donc تنجموا تزيدوا بريك الدانوني ولا البناضج، تنجموا تزيدوهم خضرة واللحم وتعملوا بيهم la farce. donc هذايا c'est une idée de recette، mais كل مرة باش تلقاو une idée différente. هنا باش نستقطروهم من الماء نتاعهم خاطر باش نحطوهم بعد في الملسوقه، donc ماذا بينا يبداو شايحين بالكدا، حاطين لهم شوية papier absorbant من اللوطه باش هكاك on évite الماء اللي فما الكل. donc لهنا باش نحطوهم يتسوتيو في الزيت. Donc la macédoine راهي مش كان سلطة وبارده، كما تشوف تنجم ناكلوها، تجي حتى تجي حتى سخونه. معناها نزيدوها حتى شوية ثوم، شوية peperoncino. هما راهو chef، c'est des produits de toute façon نتاع دوسيل كلهم طيبين حاضرين. كلهم طيبين justement. احنا juste باش هذه حتى معناتها bon في الصيف وكل سلطه، salade russe، salade macédoine تعدى، اما في الشتاء تنجم تكون حتى comme farce ولا comme معناتها contorno، شو اسمه اللي تحط بجنب اللحم ولا accompagnement. accompagnement. شو اسمها l'accompagnement؟ contorno. contorno. تنجم تجي contorno، قال لكم chef. contorno هو l'accompagnement، هي الحاجة اللي تجي مع اللحم ولا مع الدجاج ولا accompagner، voilà. donc كي تبدا سخونة ça donne زاد un peu. عندهم زاد تعجبني برشا اللوبيا الخضراء كي تتسوتا زاد كيف كيف مع شوية فلكحل وملح وتعمل زاد comme contorno. contorno. voilà. شوف كيفاش هاك تعلمت شوية كلمات. حاجة باهيه، نتعلم في الكوجينه وزيد نتعلم في l'italien انا هوني. donc هذه on l'a sautée تو شويه. باش نحينا منها كالماء وخذيت شوية ك l'aspect نتاع الزيت، خليوها تبرد شوية باش نزيدوها le fromage râpé. نزيدوش توا sinon ça va نخليه يذوب. باش نعملوهم ومن بعد شو نوليوها في في الملسوقه normal. باهي، donc chef غاديكا ما نعرفش كان الماء نتاع المقرونه غلي، نجموا نحطوا غلي غلي غلي. المقرونه تتسمط، على خاطر في بالي الفيستوني نتاع l'Épi d'Or يحب لها à peu près donc 9 minutes. Donc هنايا عندنا الفيستوني نتاع l'Épi d'Or، c'est des pâtes artisanales avec un séchage lent. هكا ولا 9 minutes de cuisson. voilà. نحترموا، نحطوها 5 دقائق. ونكملوا. 5 دقائق، 6 دقائق maximum اللي ما يحبش برشا al dente، sinon خاطر نكملوا ال cuisson في ال poêle هكا ولا؟ ال cuisson، و en plus هذه c'est une sauce colorée، donc قد ما المقرونه باش تطيب في الصوص قد ما باش تاخذ coloration. d'accord، باهي، OK، يعني المقرونه بيدا باش تولي colorée. voilà، bien sûr. باهي، OK، نشوفوا مع بعضنا. donc هنايا عندنا les pâtes artisanales، donc في les pâtes artisanales فما الفيستوني، فما زاد كيف كيف الريغاتوني والجيتارا، c'est les trois variétés نتاع les pâtes artisanales l'Épi d'Or، بنين برشا، packaging ياسر مزيان. donc باش نحطوا الفيستوني تتسمط كما قلنا، donc باش ناخذوا temps de cuisson à peu près 5 6 minutes ونكملوا les 2 3 minutes اللي قعدوا في ال poêle. donc هنايا المقرونه باش تكون حاضره dans 5 minutes. 5 minutes. الصوص حاضره زاد كيف كيف. première cuisson في الماء. voilà، الصوص زاد كيف كيف حاضره. ال poulet نحينا de côté pour la décoration. هنايا juste باش نزيدوا الفروماج وباش نعملوهم roulés في الملسوقه، تنشوفوا من بعد كيفاش. voilà، نجموا شيف نبداو نحضروا في ال préparation تاع الكريب. voilà، نبداو ال crêpe. donc ال crêpe نتاعنا c'est ال crêpe نتاعنا c'est viennoise. viennoise. c'est une préparation viennoise سهلة على الاخر. donc باش نلقاو le paquet نتاع فانواز. اللي هو chaque paquet عليه نص لتر حليب وعظمه. اي d'accord، باهي، نجيب لك انا مال الحليب. الحليب هو هوني شيف وناقصتنا عظمه. donc عندنا un seul paquet لهنا عليه نص لتر حليب، عظمه. Bien sûr سهل على الاخر باش نركضوا و directement نتحصلوا على ال pâte à crêpes. donc chef لهنا جبت لك الحليب، باش ناخذوا نص لتر حليب، وكيف كيف عندك لهنا العظمه. كيما شفتوا، donc c'est une recette سهله، une recette garantie. هذايا ال mélange نتاع ال pâte à crêpes يحضر لنا à peu près 12 كعبه كريب كبيرة متوسطه quoi. احنا باش نعملوا des mini crêpes، donc نتصور نجموا نتحصلوا حتى 20 واكثر من 20 كعبه. يحب لكم 3 5 دقائق maximum باش تحضروا كما شفتوا le mélange، تزيدوا نص لتر حليب وعظمه، ويحب لكم 15 minutes باش يبداو عندكم des crêpes. كيما فما ال mélange نتاع الكريب، فما زاد ال mélange نتاع البريك دانوني، فما ال mélange نتاع الفريكاسي، فما زاد ال mélange نتاع البطبوط عملناه واستعملناه قبل، وفما زاد bien sûr les mélanges نتاع les gâteaux، البوزه زاد توا رمضان. donc viennoise بالحق مسهلة برشا. فما الملاوي، une nouveauté، شقاولك انت؟ حتى من الملاوي سهلوها علينا. donc كل شيء. كل شيء موجود. كل شيء سهل. à propos نتاع ال mélange نتاع البطبوط، ان شاء الله باش نعملوا بيه زاد كان نعملوا حلقة بيه. نعملوا حلقة بيه، اللي هو ال panzerotti italien. C'est la même chose. D'accord. الفرق شنو هو؟ كيما الفريكاسي، كيما plus ou moins كيما البطبوط، surtout ال fricassé شبه برشا الفريكاسي، خاطر الفريكاسي نحن نحلوه في الوسط ونعملوا ال farce نتاعو. Par contre ال panzerotti اللي هو من البوي، معناتها la région بوليا في ايطاليا معروفة به، farci كله. ومسكر، voilà، كي السوفلي. كي السوفلي، كي السوفلي التونسي، voilà. تقعد تدور دور كل ما تبدل كان الاسم، c'est la même معناتها procédure. Exactement، ومعروف في ايطاليا الكل، مش كان في ال région اللي قلت عليها. كل شيء. Donc chef، نخليوها ترتاح شويه. انا باش نمشي لل rubrique نتاعنا مالا chef healthy، نخليك تحضر لنا les mini crêpes وتحضر لنا زاد كيف كيف les roulés نتاع البريك، و le temps اللي المقرونه زاد كيف كيف تحضر. OK، d'accord. Donc نمشيو مع بعضنا directement لل rubrique مالا chef healthy. في ال rubrique نتاعنا مالا chef healthy، كيما عودناكم كل يوم باش نحكيو على un sujet en particulier، و bien sûr كل يوم نجوكم الصالون نتاعنا سوتوفاب. Donc le salon هذايا c'est un salon focus avec un tissu en bouclette، ومن غير ما ننساو اللي سوتوفاب زادا عندهم une nouvelle collection de salle à manger، تنجموا تعديو commande directement sur le site وتجيكم la livraison حتى الباب الدار، la livraison bien sûr gratuite يا جماعه. Donc voilà، ادخلوا sur le site sotufab.tn. نهال، شنو احوالك اليوم؟ الحمد لله. Ça va، لاباس؟ الحمد لله. سمعتنا قبيلة قلنا لك اللي احنا نحبوا نحكيو على ال betterave. انا جمدت. ظهر فيك بدلت ال sujet. بدلت ال sujet. بعمايلنا تسمع شيف. قالوا لي betterave، قلت OK. كنتش تحكي على حاجة اخرى، قلنا لها betterave، بدلت ال sujet. Voilà، خاطر قلت لها utiliser ال betterave. قالت لي rapide، efficace حاسيلو. Donc le temps اللي احنا طيبنا المقرونه هي حضرت ال sujet نتاعها. حضرت ال sujet نتاعها. Alors ال betterave، شنو حكاية ال betterave؟ Tout en sachant اللي احنا اليوم عندنا مقرونة بال betterave. Très bien. باهي. Donc en fait, le betterave, que ce soit طايب، que ce soit ني ولا sous forme de jus، ديما باهي. Alors ceci dit، حتى الوراق راهو نجمو نستعملوهم، باهيين برشا للعينين، معناها بالنسبة للعباد اللي عندهم cataracte، بالنسبة للعباد اللي عندهم حاجات معناتها امراض liées لل rétine نتاع العين. Donc les problèmes نتاع العين، ال betterave باهي لهم، surtout هاني قلت لك الوحدة الورقة نتاعها. فهمت؟ باهي للامراض نتاع العينين ولا للنظر؟ للنظر، خاطر هو en fait شنو اللي فيه؟ فيها les caroténoïdes، donc كي السفناريا معناها. Voilà، حاجة هكاك، voilà. Donc باهيه للنظر وباهيه les problèmes، حتى اذا كان عندنا des problèmes oculaires معناتها، voilà، باهيه، خاطر هذايا برشا ما يعرفوهش. Sinon bien sûr باهيه للقلب، تحسن en fait، تزيد في ال dilatation نتاع العروق. Donc اذا كان عندنا des problèmes de tension، كيف كيف elle fluidifie le sang، خاطر ديما يقول لك اللي عنده انيمي يمشي يستعمل ال betterave، هما en fait ils relient خاطر اللون وكل شيء، mais هي en fait فيها la vitamine K اللي هي تسيل الدم، donc يوصل اكثر الاكسجين ل les organes، وكيف يوصل اكثر الاكسجين les organes، bien sûr يوليو يخدموا خير. D'ailleurs on le recommande بالنسبة للعباد اللي عندهم معناتها اللي يعملوا les sports معناتها de haut niveau déjà، واي حد يترينا معناتها باهي اذا كان يوليو يعملوا les jus à base de betterave. À base de betterave، voilà. Donc نحكيو لهنا على betterave crue، معناتها يوليو ياخذوا ال betterave ويعملوا بها un jus. المشكلة شنو هو؟ يابس شويه، نوليو نحاولوا معناتها un mixeur باهي ونزيدوه، voilà، الماء. وكيف كيف نجموا نستعملوه معناتها بالنسبة للوراق نتاعو، نسيت باش نقول لك نجموا نستعملوهم راهو في les recettes كيف ما نستعملوا السبناخ. OK. معناتها ينجم يدخل في les recettes كيف كيف. Tarte بالاوراق ال betterave معناها. Par exemple، voilà. Sinon donc كبده، ça purifie، ça draine، معناها c'est un draineur بالنسبة للكبده، باهي la cerise sur le gâteau، باهي برشا لل teint، معناتها بالنسبة للعباد اللي عندها des problèmes de peau، باهي كيف كيف لل peau نتاعهم. Donc voilà، معناتها c'est باهي لل peau، شنو معناها؟ باهي لل teint معناتها نتاع ال terne هكا وجهه يبدا شاحب شويه. هو بالنسبة ليها هي عرفت، انا نسال في الحاجات اللي تهمني. Voilà، باهي، انا باش نجاوبك بالضبط على الحاجات اللي تهمك. وقفنا كيما نسال معاك، زيد وضح لي عايشك، يعني شوف خلينا نصبح من غدوه نشرب ال betterave. انا j'ai évité باش نقول لك اللي هو en fait il est très riche en vitamines et en minéraux، خاطر tellement حكينا على les aliments en fait اللي نحكيو عليهم الكل، كل مرة قاعدة نحكي على un aliment راهو en général il est très riche en vitamines et en minéraux. Bien sûr. معناها. اذا كان نحكيو على les produits اللي هما bénéfiques وباهين. En général الحلقات اللي عملناهم الكل حكينا على des super aliments. D'ailleurs c'est un anti-cancer, c'est un anti كالعاده معناها anti-inflammatoire باهي برشا. Il est riche en vitamines et minéraux, donc باهي l'éclat, باهي bien sûr, voilà, بيخلي la peau hydratée et tout. Sinon باهي لل teint. علاش؟ على خاطرك ديما tout ce qui contient ال bêta-carotène والا فيها tout ce qui est un fruit والا un légume فيه الحموريه راهو حتى لل bronzage باهي و ça protège معناتها la peau contre les coups. معناتها اذا كان واحد مثلا يحب يعمل un bronzage باهي باهي برشا، اذا كان ي consomme مثلا برشا سفناريا، برشا betterave، الحاجات الاحمر هذوكم باش يعطي كيفاه؟ betterave على الشمس. اي bon، لا اذا بال betterave لا، par contre لا. Donc voilà. يتشرب في jus. Mais voilà, باهي لل teint carrément، معناتها يعطي un teint vraiment rosé هكا مزيان. Voilà. كيما mais معناها يتشرب كيما قال. باش ناكلوه مش باش نحطوه. باش ناكلوه. ما نعرفش اذا كان ثم des معناتها des astuces. مش كيما الكركم par exemple، ساعات نعملوا ماسك كركم وياغورت ويعطيك une bonne mine هكا. يعطيك لا لا، coup d'éclat شويه. Est-ce que je sache معناتها ما في باليش pour l'instant. لا لا، هو نشربوه خير. De préférence donc soit ناكلوه، on le consomme، والا les feuilles والا sous forme de jus, voilà. D'accord. Bien sûr, c'est un anti-vieillissement معناتها puisque فيه les antioxydants هذوكم الكل وفيه donc les antioxydants, donc ça retarde le vieillissement. بالنسبه لل معناتها c'est un anti-âge. D'accord. Naturel. Donc consommer ال betterave هذايا الكل اذا كان on le consomme quotidiennement، معناها vraiment يلزمو يدخل في العادات اليوميه. بعد الحلقه هذه النساء اللي تبعوا فينا الكل من غدوه باش يمشوا للخضار، لا يهمهم في دبار شقان الفطر، يلوجوا على ال betterave. يظهر لي الخضار الكل حاسين ما عادش تلقى حتى كعبات betterave، يدوروا الكلها باش تصبح تشرب في زاد les poumons. شقان الفطر على jus de betterave غدوه. Voilà، وباهي بالنسبه للعباد اللي عندهم des problèmes في الرواري، donc باهي زاد كيف كيف les poumons. Donc معناتها les bienfaits à ne pas en معناتها ça finit pas, mais هذوما principalement هذوما، voilà. احنا اليوم بدينا بالمقرونه، OK، نبداو ناكلو. اليوم شقان الفطر نتاعنا déjà بدينا بالمقرونه، الصوص نتاعنا rosée بال betterave. هاكا c'est une idée زاده pour consommer ال betterave، حاجه باهيه surtout الجماعه اللي تحب المقرونه. من غدوه نبداو نعملوا في les jus هكا في السحور ولا في شقان الفطر. Jus كيفاش ال jus؟ نحطوا betterave، شنو نجموا نحطوا معاه؟ نحطوا ال betterave، نجموا نزيدوا معاه اللي نحبوا احنا، معناتها soit نجموا نزيدوا معاه les épinards، ينجم يزيد معاه tout ce qui est مثلا carottes، نجموا نزيدوا معاه. نجموا نزيدوا des fruits معاها. نجموا نزيدوا معاه des fruits، se marie مع برشا des fruits، معناتها نجموا نزيدوها معاه. احنا ديما ماذا بينا نمشيو les fruits de saison. D'accord. Voilà. Donc مع ال fraise هكا نقعدوا في الاحمر. مع ال fraise نقعدوا في الاحمر طياره على الاخر. Donc غدوه jus نتاع betterave و fraise، الناس الكل نحبكم تعملوا لي jus هذايا. ميرسي نهال، انا اولهم زاد غدوه باش نجربوا. Donc merci على l'idée donc de consommer ال betterave، نجموا كما قلت انت quotidiennement. اذا كان نحبوا vraiment comme traitement، معناتها vraiment اذا كان عندنا حاجه من هذوما الكل ونحبوا نستعملوه، نعملوا le jus. En fait il se consomme في فطور، معناتها في فطور الصباح قبل le repas نتاع معناتها قبل le petit déjeuner وقبل ال repas نتاع midi، un verre نتاع jus de betterave. هذايا هو معناه اذا كان نحبوا vraiment on optimise كالعاده. D'accord, OK. Donc يظهر لي المعلومه وصلت واضحه. ميرسي نهال، attends نستدعوكم بعد على المقرونه معانا. Déjà مادام ال betterave طلع bénéfique و anti-âge، خلينا نذوقوا منه الكل، واحنا خلينا نرجعوا نشوفوا شنو حوال المقرونه. انا تو intéressée بالمقرونه. شايف ظهر فيك قدمت برشا حاجات. في ال betterave. ال betterave طلعت فيها برشا منافع وهايله. و déjà en parlant de betterave، اول حاجه ال dressage نتاعها حاضر 100%، هي المقرونه نتاعنا اللي فيها betterave betterave مرحيه مع voilà la crème et le poulet. كيما شفتوا فما poulet راهو لداخل وزينا بكعبات poulet من برا pour la décoration. كيف كيف l'entrée نتاعنا بال tartare de tomates. Voilà حاضره. Juste on va montrer، باش نوريو ال démoulage نتاعها باش هكاك معناتها ما نفسدوش ال procédure عملنا الكل. Donc ناخذوا سكينه جويده شويه ونتعداو بشويه بشويه في les bords. Donc نحاولوا نديكوليو ال fromage من الحرف نتاع. عندنا ال base fromage déjà. Voilà. من بعد تقعد. Donc كيما نشوفوا هكا نجم نخليهم حتى les côtés هذوما نتاع الفروماج ونزينوها بشوية thon encore من فوق، شوية basilic. نرجعوها لل frigidaire chef وبعد نكملوا لها ال dressage نتاعها. عندنا هنايا زاده كيف كيف les roulés نتاع الخضره، donc نذكر اللي احنا حطينا فيهم macédoine de légumes و fromage. وهنايا باش نكملوا نحضروا لهم la sauce. Donc لهنا شيف خذينا شوية concombre، زدناهم sel poivre، زدناهم شوية menthe ciselée fine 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 fine، وزدناهم وعصيره قارص. تو باش نزيدوهم الياغورتا. الياغورتا. D'accord. Donc هوني باش ناخذوا ال yaourt grec Oikos، donc اخترنا nature. باش ناخذوا كعبتين yaourt grec Oikos باش نزيدوهم donc ال concombre مفوح بالفلفل الاكحل والملح، شوية نعناع و bien sûr عصره قارص. الياغورتا Oikos هذايا نستعملوها برشا في les recettes salées، sinon ما فماش كان nature، راهو فما plusieurs variétés نتاع ال yaourt Oikos. C'est un yaourt en fait à la grecque، ياسر بنين، onctueux et gourmand. Voilà. وهكا تكون la sauce نتاعنا حاضره. C'est une sauce ياسر بنينه، فرشكه surtout، باردة. زيدوها قد ما زيدوها قارص، زيدوها la menthe، donne encore beaucoup de fraîcheur. Donc لهنا باش نحطوا في ال verrine نتاعنا، ومن بعد ناخذوا الوريقات نتاع ال roulé بالخضره، نغطسوهم في la sauce ونذوقوهم. Ça change من البريكا و ça change من ال farce اللي استانسنا بها، لحم مفروم، عظم، دجاج، او كحاجة خفيفة و surtout صحيه، فيها برشا خضره. باهي، donc توا شيف قعد لنا les deux desserts. كيما نشوفوا توا لهنا او les cornets نتاعنا هاكم حاضرين. شوف قد ما نعملوا tour de تاع ورقة البريك قد ما تبدا plus consistante، تبدا فيها تقرويشه وتهرويشه. D'accord. Donc هنايا بردوا، شدوا بلاصتهم، باش نحضروا لهم la farce نتاعهم اللي احنا قلنا باش نستعملوا فيها القوطه والشاميه. القوطه والشاميه، voilà. باش ناخذوا الشامية Donc هنايا خذيت لنا شامية الناعوره nature، شامية الناعوره bien sûr saveur de l'année 2024. اخترنا nature mais فما زاده spéciale بنينه برشا، très onctueuse، نجمو نستعملوها à tartiner par exemple. فما زاده كيف كيف chocolat، pistache، amande، light زاده كيف كيف. احنا اليوم اخترنا nature. Donc باش نحطوا une quantité généreuse نتاع شامية ونجيب لك القوطه. الحق هكا تجي des farces ولا تجي زاده في les gâteaux. تجي في les gâteaux، تجي حتى في les tartelettes. Tartines زاده. Les tartelettes بال pâte sablée نجمو نعملوها، زيد نحطوا فوقها même des fruits، تولي فوق تبدل معناتها نعوضوها la crème. La crème pâtissière نجم نعملوها بال crème spéculoos، نجم نحطوا لها un fruit يبدا un peu acide، ananas كيك، باش يعمل لك ال contraste نتاع un peu d'acidité مع ال goût sucré نتاع ال spéculoos، voilà. باهي، donc باش ناخذوا توا les bananes. De toute façon les crêpes banane crème à tartiner من ابن ما فما. Surtout توا في رمضان. هذا تجي idée. Idée سحور. هذه نصورها للسهريه وهذيك يظهر لي للسحور شايف هكا ولا؟ ولا احنا نجموا نعملوا حتى كيما قلت قبيلك في ال début نتاع الحصة نتاعنا، نجموا نعملوهم حتى comme un dessert اللي هو un mélange نتاع cornet نتاع شامية وبجنبه mini crêpe. D'accord، assortiment. Assortiment، voilà. هكا شايف قال لكم ما تستنيوش للسحور، كلهم الزوز السهريه، ضمنوا على بايكم. ضمنوا على بايكم، خاطر ما تصورش يقعدوا ماشي وجاي على الكوزينه، ça y est، surtout les cornets. ما يخلطوش. خاطر اللي tout معناتها الحاجات اللي هما croquants، ça part tout de suite. D'accord، donc شايف نخليك تكمل تحضر لنا كعبات ال crêpes. L'entrée نتاعنا tartare de tomates حاضره، كيف كيف زاد باش يكمل يحضر لنا شيف بقية les cornets شامية غوتا. كيف كيف هنايا عندنا les roulés حاضرين، و bien sûr مقرونتنا بال betterave حاضره من قبيله. Donc خلينا احنا نمشيو directement publicité ونرجعوا بعد لل dressage.